تسلموا يا جماعة الخير، تسلموا، هذا واجبنا طبعا. وأنا بشرفني، وأنا بصراحة يعني لما بلشنا نعطيكم عن الشغلات هذه اللي هو العلاج الطبيعي، لأنه العلاج الطبيعي يعني مش معروف، لأنه علاج حديث بلش من أول التسعينات بعد الحرب العالمية الأولى. العلاج بالتمارين، بالحركات، بالأعشاب، صارت الأمور هاي تظهر بشكل علمي وعلى شكل أبحاث ودراسات وفي جامعات. بس إحنا شوية معرفتنا لهذه التخصصات مش موجودة، ما في إلنا تعامل معها، قلة الأخصائيين، قلة الناس اللي بيحكوا في نفس الأساليب العلاجية. ده بحكي لكم عن مساج، عن فيزيوثيرابي، عن كايروبراكتر، عن إبر صينية، عن علاج صيني، عن علاج بالزيوت، عن خلطات الزيوت، علاج في المياه، علاج حكينا لكم ركوب الخيل، التمارين. هاي العلاجات التأهيلية غريبة على مجتمعاتنا. رغم غرابتها طبعا أي شيء غريب ومش معروف بيكون مجهول عند الناس، والناس بيخافوا منه يعني، وبيفقدوا السيطرة في أو الثقة في هيك شغلات، وزيدوا الطين بلة الناس اللي بيخوفوا من هيك شغلات، لأنهم عارفين إنه هذا العلاج هو البديل وهو الأصيل، مش البديل، الأصيل اللي هيحل وهيو قاعد بحل محل العلاج الكيميائي والمدرسة الكيميائية. فكان في التخويف من الجهات هذه اللي هم مسيطرين علي وعليك وعلى العالم كله من الأمور الطبيعية، ومن بينها الأعشاب. يعني المساجات والتمارين وهذه الأمور والإبر الصينية ما حدا بيستجر يقرب عليها، لأن هاي علوم جدروها وأصلوها عن طريق الأبحاث. بس علوم تانية لسه الأبحاث ما حدا من مصلحته يجري عليها أبحاث، لأنه مين اللي من مصلحته يجري على أبحاث على البصل، وإنه البصل بيخفف لكم الاحتقانات في الأنف، بس تشكحوا البصل وتشموا البصل. مين من مصلحته إنه يعمل أبحاث عشان يثبت لكم فعالية البصل؟ ما حدا، لأنه البصل موجود تحت إيديكم. أنا إذا بدي أحكي لكم وأعمل أبحاث وأخسر لي 10 ملايين دولار عشان البحث هذا وأثبت لكم إنه البصل بيعالج لكم كذا كذا كذا، في هاي الحالة أنا ايش بدي فيه البحث هذا؟ ما هم حيعملوه في البيت وحيستغلوه بدون ما يرجعوا لي. شو في كمان عنا؟ شو رأيك بوضع قطرة زيت لتنظيف الجيوب الأنفية؟ زيت إيش يعني؟ ممكن ما هو بدك تنظف الجيوب الأنفية، أول شي بتنظفها بمي وبخل يا أستاذ، مي وخل، أو اللي خايف يحط خل، ليمون شوية، وهاي بنعمل عملية شهيق وزفير. بس بدكم تنظفوا كيف يعني؟ بدنا ننظف، بدنا نحط مية، نحطها ونستنشقهن، ما تخافوا مش حتنخنكوا، ونرفع راسها ونسحب هذه المية مع الليمون أو مع الخل، معلقة خل اللي هي بتعقم لنا وحتحركنا بس كويس. هاي حتنظف لنا كل الجهاز الأنف. بعدها ما علي طبعا بدي أعملها بقوة اللي أنظف. بعدها بحطها زيت النعناع، زعتر مع زيت زيتون في المنطقة الأنفية، وبس بدهن المنطقة هاي وبحركها، وبعمل إزالة زي مساج هيك من فوق لتحت اللي أزيل هاي الاحتقانات قد ما أقدر. يعني بعد هاي العملية ما تحكوليش لا شخير ولا انسداد في المنقار ولا انسداد في الزور، وحتناموا نوم أول مرة بتناموا فيه، حتاخدوا أكسجين لأنكم عملتوا 5 دقائق الشغلات هذه. والشغلات اللي بتساعد التبخير دائما نضلنا نحكي على التبخيرة، اللي هي المي الساخنة بتضيفوا لها الملح، معلقتين 3 ملح، خل تفاح، بصل، نعناع، زعتر، ايش ما بدكم، كله بيطلع معها البخار بشكل هيك مش قوي اللي تقدروا تتنفسوا. شو سؤالك؟ عند دكتور شو رأيك بوضع قطرة الأمتزان؟ دكتور تشنج الرقبة المزمن، ما احنا حكينا، المياه، المساجات، الزيوت والتمارين.
شو بدكم أكثر من هيك؟ في هاي 4 شغلات، وهاي 4 شغلات هو هذا العلاج. المياه في البداية لعملية التليين والتحمية، الزيوت لتخفيف الألم وتحريك العضلات وتليين العضلات، بيجي بعدها حركات التمارين اللي هي أهم واحد، لورا بالطريقة هذه. هاي التمارين كلها لأكتافكم لجسمكم كله وانتو نايمين. تمارين كثيرة مما هب ودب موجودة على الصفحة على الويب سايت تاعي. دائما روحوا على الويب سايت بتلاقوا كل الأفلام هذه، فوق 4000 5000 فيلم عن كل المشاكل اللي بتسألوا عنها. توجهوا للويب سايت www.drsus.ca بتلاقوا كل الفيديوهات هذه. اللي بدوش على الويب سايت روحوا على اليوتيوب. لمواجهة الرجل في تمارين خاصة لاعوجاج الرجل إذا لبرا. الاعوجاج إذا لبرا يعني عامل إكس. في هاي الحالة شو التمارين اللي بدنا نسويها؟ أول شي بدنا ندير بالنا على الحذاء، لأنه وضعية الرجل هي اللي بتأثر على وضعية الركب، ويا بتساعد يا بتزيد. هلا الحذاء مش المطلوب منه يكون طبي، حذاء عادي بس يكون منبسط، ما يكون عالي ما يكون واطي. ونحاول نعمل الضبان هذا اللي بنعمله بشكل بيتي. ارجعوا لليوتيوب، في حطينا كيف نعمل الضبان للرجل، بحيث نقيسه على الرجل ونحطه في البوت ويكون مسند الرجلين. هاي أول قاعدة إذا عندنا مشكلة الإكس هذه. ثاني شيء بدنا نصير نعمل تمارين. التمارين بدها تعتمد في منها الشغلات اليدوية، يعني بدكم تمسكوا الحركات بدكم تعملوها. هاي بفرجيكم بشكل عملي. وفي بعض التمارين اللي ممكن تخفف وترجع، هاي بنعمل حلقة عن مشاكل القامة، بس التمارين أساسية. وقبل التمارين عشان تصح أفضل اللي هي المياه الساخنة. كيف بدي ننظف الكبد من الشحوم؟ شحوم الكبد زي كل شحومنا وين ما يكون، زي كل الاحتقانات وين ما يكون. شو بده ينظف شحوم الكبد؟ هلا الأساليب الخارجية للتنظيف اللي هي بتعرفوها، اللي هي الحرارة، سواء ساونا أو بخار، حمامات البخار البيتية. بتيجوا بعدين على النقع، البانيو أو نقع الرجلين اللي تنشطوا الدورة الدموية وانتوا حضراتكم نايمين وقاعدين وتناموا كويس، وتخففوا من الضغط النفسي، لأنه هذا بخفف من الدورة الدموية وبيرفع الضغط وبقتل الأعضاء كلها. الضغط النفسي يعني النقع حيريحكم وحيخفف الأعصاب تاعتكم وحيخفف الكورتيزول هذا اللي ضاغط على الأوعية الدموية ومش مخلي الرئتين تشتغل بشكل هادي، لأنه الباراسمباثيك هذا الأعصاب تاعتنا اللي بتتحكم في الرئتين وبتتحكم في الأوعية الدموية بتكون مهيجة. فإحنا النقع والمياه هذه أساسي في العلاج.